مرة من المرات إمام المسجد مرض فتعب، ولما أراد أن يقوم إلى الصلاة ثقل جسده فطلب ماء أن يغتسل، فلما أراد أن يقوم أغمي عليه فأفاق وسأل عن الجماعة في المسجد فقالوا إنهم ينتظرونك، لأنه كان محبوبا جدا عندهم ينتظرونه، فطلب ماء مرة أخرى فاغتسل، ولما أراد أن يقوم أغمي عليه فأفاق وقال أصلى الناس؟ قالوا بل هم ينتظرونك لا يريدون أحدا بدلا عنه أبدا. فأراد أن يقوم فأغمي عليه مرة ثالثة فأفاق وسأل عن الناس هل صلوا؟ فأخبروه أنهم ينتظرونه، فقال مروا أبا بكر فليصلي بالناس، فصلى بهم أبو بكر رضي الله عنه. نعم، لقد كان هذا الإمام هو رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الذي توفي بعد أيام قليلة من تلك الحادثة. أخي الكريم، أختي الكريمة، هل للصلاة في المرض شأن يختلف عن الصلاة في الصحة؟ إذا كان العبد مريضا وقد تغير عليه جسده فما صار هذا الجسد يطيعه كما كان يطيعه، فإنه في هذه الحال سيحتاج بشدة إلى شيء يخفف عنه. وإذا كانت الصلاة تريح النفس وتشرح الصدر في عامة الحال، فكيف إذا كانت في وقت المرض؟ أحوج ما يكون الإنسان إلى الصلاة وقت الشدائد. وقد كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم إذا حزبه أمر صلى. حزبه أمر أي أحزنه أمر، صلى. ولا شك أن المريض إذا صلى فإن الله سينزل عليه من السكينة والصبر ما يعوضه عن كثير مما فقده إن لم يزد عليه. فإن السعادة الحقيقية هي سعادة الروح، والعذاب الحقيقي هو الذي يقع على الروح لا على الجسد. ألا ترى في أحيان كثيرة مرضى ومشلولين ومقعدين ابتسامتهم على وجوههم وسعادتهم في قلوبهم، لم يشتكوا ولا شيء ولا حتى مرة واحدة. وبالمقابل هناك أشخاص أصحاء يمشون على أرجلهم إلا أن بهم من الهم والغم وعدم الرضا وسرعة الغضب وشدة التسخط ما يجعلهم يحسون بآلام لا تقارن بآلام الجسد. فالأمر في النهاية مرجعه إلى الروح. الأطباء درسوا وتعلموا وتدربوا على معالجة الجسد، ولم تكن لهم مادة يدرسونها في الجامعة عن الروح. لماذا؟ لأن الروح لا يعلم عنها إلا واحد. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيت من العلم إلا قليلا. فالأطباء يداوون جسد المريض، ولكن على المريض أن يداوي روحه. كيف يداويها؟ يداويها بالصلاة. والمريض في صلاته يحس أنه يشتكي إلى ربه، وربه يسمعه ويسمع شكواه، وهو يعلم ماذا يقصد العبد وماذا يريد، إلا أنه سبحانه يحب منه أن يقولها له، لأن تكلم المريض بها أمام الله راحة بحد ذاته. وكلما كان العبد مريضا أكثر كان ربه إليه أقرب. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية: الناس كلما احتجت إليهم أكثر أصبحت هينا في أعينهم أكثر. انتبه، أعيد: الناس كلما احتجت إليهم أكثر كلما أصبحت هينا في أعينهم أكثر، وأهون من يكون عليهم هو الذي أحوج ما يكون إليهم. أما الرب سبحانه فكلما احتجت إليه أكثر كبرت في عينه أكثر، فأكرم ما تكون عليه إذا كنت أحوج ما تكون إليه. الله. وهذا بسبب عظم كرم الله وعظم إحسانه. بل قد يصل الشعور بالعبد إلى مرحلة يرى فيها أن ما يجده من حلاوة العبادة، حلاوة التضرع في المرض، حلاوة دعائه وهو محتاج، هذا أحب إليه مما لو أنه لم يمرض أصلا. هذه فتوحات ربانية إلهية، هذه يعرفها المرضى تمام المعرفة. فإذا أقبل المريض على ربه في الصلاة سيجد ربا رحيما ودودا يعالج له روحه ويعتني بها، وهو أعلم بهذه الروح من غيره، فلا يصلح لها إلا الله. فمن أول ما يقابل الله تعالى في الصلاة سيبدأ باستمداد العلاج والدواء لهذه الروح المتعطشة المحتاجة. والمريض يشعر بهذه العناية والرعاية الربانية، يشعر بها.
فقد خفف الله تعالى على أهل الأعذار الصلاة، وبحسب أعذارهم يكون التخفيف ليتمكنوا من عبادته تعالى بدون حرج ولا مشقة، وهم يعرفون أن الله قال لهم يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. فالمريض إذا لم يستطع التطهر بالماء لعجزه أو لخوفه من زيادة المرض أو الألم أو خوفا من تأخر الشفاء ولم يجد من يناوله الماء فإنه يتيمم. وأما إذا كان مرضه يسيرا لا يخاف إذا استعمل الماء أن يصيبه شيء من ذاك فلا يحل له التيمم طبعا. والتيمم هو أن يضرب بيديه على التراب الطاهر ضربة واحدة فيمسح وجهه بباطن أصابعه وكفيه براحته. ماذا إن لم يجد ترابا؟ لا يلزمه تراب، فإن التيمم لا يختص بالتراب، بل بكل ما تصاعد على وجه الأرض. كل ما هو على الأرض مما هو من جنسها كالبلاط أو الصخر فهذا جائز التيمم به. فإن كان يوجد فرش أو سجاد على الأرض يعني يمنعك من الوصول إليها فيكفيه أن يتيمم بالغبار الذي عليه أو الغبار على الحائط. فإن لم يوجد غبار على الحائط أو على الأرض، كأن يكون المريض مثلا في مستشفى ومعروف أن أسرة المستشفيات نظيفة ليس فيها غبار، إن أذنوا له بتراب يحضرونه له ويتيمم به فهذا هو المطلوب. وإن لم يستطع لم يأذنوا له أو شيء مثل هذا فإنه يصلي ولو بغير طهارة، يعني ولو لم يتيمم. لا هذا اللي يستطيع. قال تعالى فاتقوا الله ما استطعتم. طيب ماذا لو أمكنه عند الغسل أو الوضوء أن يغسل بعض أعضاء جسده ولم يستطع أن يغسل البعض الآخر لعذر؟ ماذا يصنع؟ في هذا الحال وجب عليه أن يغسل ما استطاع، والذي لا يستطيعه يتيمم لأجله. إذا نام المريض أو غيره عن الصلاة أو حتى نسيها يجب عليه أن يصليها حال استيقاظه من النوم أو حال تذكره لها، ولا يجوز له أن يتركها إلى اليوم التالي لكي يصليها مع مثلها، لقوله صلى الله عليه وآله وسلم من نام عن صلاة أو نسيها فليصليها إذا ذكرها لا كفارة لها إلا ذلك. وإن شق عليه فعل كل صلاة في وقتها فله الجمع. مريض له الجمع، يجمع بين الظهر والعصر ويجمع بين المغرب والعشاء، جمع تقديم أو جمع تأخير حسب ما تيسر له. طبعا الفجر لا تجمع لأن وقتها منفصل عما قبلها وعما بعدها. وبالمناسبة فإن المريض لا يقصر الصلاة ولا يصلي الظهر ركعتين أو العصر أو العشاء أيضا لا، لأن القصر فقط للمسافر. وقد علم الله أيضا أن المسافر يتعب في سفره، فقد قال عليه الصلاة والسلام السفر قطعة من العذاب، فلم يحرمه من لذة هذه الصلاة، فهي تعتبر محطة شحن للنفس والروح تعينه على سفره. ووالله الذي يصلي في السفر فيخشع في صلاته يكون بعد الصلاة أكثر نشاطا وتركيزا في صلاته، بل إنه ليفتقدها إذا تأخرت عليه. أذكر مرة أننا سافرنا فجمعنا الظهر مع العصر جمع تقديم أي في أول الوقت، ثم قرر أفراد المجموعة أن تكون صلاة المغرب والعشاء جمع تأخير يعني في آخر وقت العشاء. الصراحة لما دخل الليل علينا أحسسنا بوحشة في صدورنا، منذ متى ما صلينا؟ افتقدنا الصلاة، اشتقنا للسجود، نريد أن نقرأ التحيات، نريد أن نقول بصوت واحد آمين بعد الفاتحة. ما ارتحنا إلا بعد أن وقفنا بين يدي الله. ولكن الله قد سهل على المسافرين الصلاة ليكمل المسافر انشغالاته في السفر. فمثلا يجوز المسافر القصر في جميع صلواته سواء لحاجة وسبب أو بدون حاجة وسبب، ما دام مسافرا 4 أيام بلياليها، فإن أراد الزيادة على ذلك فإنه يتم الصلاة، هذا من باب الاحتياط. إلا إذا كان لا يعلم متى سيرجع فإنه لا يزال يقصر. أما الجمع فإنه يكون للحاجة فقط، يعني مثلا إذا كان المسافر غير محتاج للجمع كان يكون جالس في الفندق طوال اليوم فلماذا يجمع؟ لا حاجة للجمع. وإذا صلى المسافر خلف جماعة إمامهم فيها مقيم فإنه يجب عليه أن يتم معهم ولا يقصر حتى لو فاته شيء من الصلاة. يعني بعض الناس مسافر ودخل مع إمام مقيم في الصلاة وفي صلاة عشاء وقد فاتت المسافر 2 ركعات من الجماعة، فهل يدخل يقول هو يصلي 4 ركعات وأنا أصلي معه 2 ركعتين فيكتفي بهما لأنه فاتته 2 ركعتان؟ لا، يجب عليه أن يقضي 2 ركعتين لأن الإمام مقيم فلا يجوز له
أن يختلف معه في النية. أما لو دخل المقيم مع جماعة المسافرين فإنهم يصلون قصرا، وأما المقيم فيقوم ويقضي بقية صلاته بعد أن يسلموا. والمسافر يجوز له أن يمسح على الخف أو الجورب 3 أيام بلياليها. يعني مثلا بدأ أول مسحة الساعة 5 عصرا من يوم السبت، عنده إلى يوم الثلاثاء الساعة 5 عصرا، يعني 72 ساعة. طيب هذه الرخص، رخص السفر، متى تبدأ عنده؟ يعني متى يجوز له أن يبدأ بهذه الرخص من القصر وغيرها؟ يبدأ عند مفارقة العمران. يعني إذا خرج عن جميع بيوت قريته أو مدينته وكان هو عرفا مسافر فإنه يبدأ بهذه الرخص. فإذا كان المسافر في الطائرة فإن صلاته تكون على حالات 3. أولا أن يحاول الصلاة قائما، إن وجد مكانا في الخلف أو غيره يصلي قائما، فإن لم يتمكن فينتظر إلى أن تهبط الطائرة فيصلي بالمطار، لأنه يجب أن يقوم، القيام ركن. أما إذا كان السفر طويلا وخاف إذا انتظر إلى وصوله المطار سوف يخرج وقت الصلاة، يصلي بالطائرة جالسا. طيب كيف يستقبل القبلة؟ إذا كانت القبلة قريبة يتوجه إليها، أما إذا كانت بعيدة عنه فإنها لا تضره إن شاء الله. قال تعالى: ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله. أما صلاة التطوع فيصح في السفر الصلاة جالسا على المركوب في الطائرة أو السيارة أو السفينة أو غيرها حتى بدون استقبال القبلة. أما الفريضة فلا بد من الوقوف إلا عند العجز، ويستحب في النافلة أن يبدأ باستقبال القبلة، ثم بعد ذلك لو توجهت به أي جهة فإنها لا تضره، كما كان يفعل النبي صلى الله عليه وآله وسلم. وهناك صلوات في السفر من السنة أن تترك لا تصليها، وهي كالتالي، احفظها معي: 2 بعد الظهر، 2 بعد المغرب، 2 بعد العشاء، و4 ركعات التي قبل الظهر، 2 بعد الظهر، 2 بعد المغرب، 2 بعد العشاء، وأيضا 4 ركعات اللي قبل الظهر. هذه ما تصلى، هاي الصلوات من السنة، الأفضل ألا تصلى، تركها في السفر من السنة. ما عدا هذه الصلوات اللي ذكرتها من المستحبات فصل: سنة الفجر، صلاة الوتر، صلاة الضحى، قيام الليل، سنة الوضوء، أي صلاة أخرى فالأفضل أن تصليها. وإن كان الرجل مسافرا وهو في مدينة والمسجد بقربه فإن صلاة الجماعة لا تسقط عنه بسبب السفر بل تلزمه. أما صلاة الجمعة فإذا كان المسجد يمكن الوصول إليه في تلك المدينة بلا مشقة فيذهب، أما إن كان بعيدا فلا شيء عليه. إخواني الكرام، أخواتي الكريمات، نحن قد أهبطنا الله تعالى من الجنة إلى هذه الأرض سفر، ربما نبقى فيها تقريبا 60 عاما 70 عاما أقل أكثر، كما قال النبي عليه الصلاة والسلام: أعمار أمتي ما بين 60 إلى 70. ثم بعد بقائنا هنا سنرجع إلى الله فيسألنا سؤالا واحدا، إن أجبت عليه إجابة صحيحة فهنيئا لك، وإن لم نجب عليه فالله المستعان. ما هو هذا السؤال؟ قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة، فإن صلحت صلح له سائر عمله، وإن فسدت فسد سائر عمله. الصلاة هي النجاة، ما بعدها أسهل، وإن ضاعت الصلاة فمهما عملنا بعدها فلن يغني عنها. والناس في هذه الصلاة على أنواع 3 أنواع، وهذا بالنسبة لأهل المساجد. أما النوع الأول فإنه يصلي في المسجد خاشعا، وهذا هو أفضل نوع وأفضل قسم. إذا كنت من هؤلاء فاثبت، إياك أن تنزل، اثبت، أسأل الله أن يتقبل طاعتك وأن يجعلها خاصة لوجهه الكريم وأن يثبتك إلى يوم الدين. النوع الثاني هو من يصلي في المسجد لكنه غير خاشع، وهذا يظن أنه صلى صلاة كاملة لكنه مخطئ. نعم، لقد نقص من أجر صلاته بقدر ما أنقص، فإن صلى صلاة لم يخشع فيها إلا بركعتين أخذ أجر ركعتين، وإن صلى صلاة ولم يخشع فيها إلا بركعة واحدة فله ركعة واحدة فقط، وهكذا ستكون صلاته دائما ناقصة بحسب ما أنقص منها. روي أن عمر الخطاب رضي الله عنه قال:
إن الرجل لا يشيب عارضاه في الإسلام، يظهر عليه الشيب وهو في الإسلام يصلي. قال وما أكمل لله تعالى صلاة. قالوا كيف يا أمير المؤمنين؟ قال لا يتم خشوعها. لهذا كان السابقون إذا صلوا يظهر عليهم الخشوع الحقيقي الذي في قلوبهم. عبد الله بن الزبير كان يمرون عليه وهو يصلي خلف المقام كأنه خشبة منصوبة لا يتحرك. وكان إبراهيم التيمي إذا سجد كأنه حائط، حتى أن العصافير كانت تنزل على ظهره تظن أنه حائط. بقي علينا النوع الثالث، وهو الذي يصلي في البيت ولا يصلي في المسجد. ربما أحيانا يذهب إلى المسجد، بعضهم لا يذهب إلى المسجد إلا مرة واحدة في الأسبوع في الجمعة فقط، وهذا والله خسارة عظيمة لحديث عظيم. النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفذ ب27 درجة. 27 درجة يعني 27 ضعف كما يقول أهل العلم. فإذا مشيت خطوات بسيطة وصليتها في المسجد حصلت على صلاة 27 ضعف مثل البرج. وإن صليتها في المنزل حصلت على الطابق الواحد هذا. والله المفروض أننا جميعا نصلي في المساجد. يقول أحدهم لم تكن تفتني صلاة الجماعة في المسجد، فنزل بي ضيف فشغلت به ففاتتني صلاة الجماعة، فقلت في نفسي روي عن رسول صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال صلاة الجماعة تفضل على صلاة الفذ 27. يقول اجتهد، قال فصليت العشاء بمنزلي 27 مرة لوحدي، ليس من السنة لكن يريد أن يفعل شيئا. قال ثم نمت فرأيت في المنام أني مع قوم يركبون خيلا وأنا أركب خيلا كخيلهم ونحن نتجارى، يعني لا يستطيع أن يدركهم، هم يسيرون لا يستطيع أن يدركهم. قال فالتفت إلي أحدهم فقال لا تتعب فرسك لن تلحقنا. فقلت لما ذاك؟ قال لأننا صلينا في جماعة. المصلون في المساجد لم يفعلوا شيئا عاديا، لقد فعلوا عبادة عظيمة لدرجة أن الله جل الله في علاه يعجب منهم. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن الله تبارك وتعالى لا يعجب من الصلاة في الجمع. وهناك شيء آخر يوصلهم إلى مغفرة جميع الذنوب. ما هو؟ قال صلى الله عليه وآله وسلم إذا أمن الإمام فأمنوا فإنه من وافق تأمينه تأمين الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه. يعني الملائكة في السماء تقول آمين، وأنت أيضا تقول آمين، جميعا كلكم خلف الإمام تقولون آمين. فإذا كنت في نفس اللحظة التي قلت فيها آمين ملك الملائكة قال آمين معك غفر الله لك ما تقدم من ذنبك. وليحذر الرجال من ترك المساجد، فإن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كاد أن يفعل شيئا عظيما لمن ترك المساجد. يقول النبي عليه الصلاة والسلام لقد هممت أن آمر بالصلاة فتقام ثم آمر رجلا فيصلي بالناس، لأنه هو الإمام فكاد يستخلف خلف من يصلي. قال ثم أنطلق معي برجال معهم حزم من حطب يعني معهم نار، قال إلى قوم لا يشهدون الصلاة فأحرق عليهم بيوتهم بالنار. بالنار. النبي عليه الصلاة والسلام لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم، كاد يحرق البيوت بالنار. لماذا شدد النبي عليه الصلاة والسلام عليهم؟ لأن هذا الأمر واجب أم مستحب؟ لا شك لأنه واجب، ولم يحرقها لوجود النساء في البيوت، بل شدد النبي صلى الله عليه وآله وسلم في ذلك، حتى قال من سمع نداء فلم يجب فلا صلاة له إلا من عذر. وقد فهم السابقون هذا جيدا. سعيد المسيب ما أذن المؤذن إلا وهو في المسجد 40 عاما، وقال أحدهم ما فاتتني التكبيرة الأولى 40 عاما إلا يوم ماتت أمي فقط. حتى أن قاضي الشام سليمان المقدسي يقول لم أصلي الفريضة منفردا إلا مرتين، يقول وكأني لم أصلي هاتين الصلاتين إلى الآن. أخواني أخواتي، هذه المساجد هذه التي يقام فيها ذكر الله وهي لها آداب وقوانين، أرجوكم فلنشاهدها. من الأخطاء الشائعة ما يحدث من كثير من الناس، حيث أنه يسرع في ذهابه للمسجد لكي يدرك الجماعة، والأصل أن يأتيها وعليه السكينة والوقار. ومن الآداب أيضا أن يتزين. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد. ولو كان الإنسان يصلي في المسجد أو في المنزل ثم سلم عليه أحد وهو يصلي فإنه يرد عليه بيده وليس بلسانه، كما فعل النبي صلى الله عليه وآله وسلم.
فإنه عليه الصلاة والسلام كان إذا سلم عليه أحد وهو يصلي أشار ببطن كفه إلى الأرض هكذا. وقد علمنا النبي صلى الله عليه وآله وسلم كيف نصف في الصلاة، فقد حذر عليه الصلاة والسلام من الفتحات التي تكون بين المصلين، وأخبر أن الشياطين تمر من بينها، فعلى المصلين أن يسدوا الفرج. ومع هذا فإنه من الخطأ أيضا أن يفرج المصلون كثيرا بين أقدامهم في الصلاة لكي يغلقوا الفتحات، لأن أكتافهم ستكون متباعدة عن بعضها البعض، بل المطلوب أن تكون قدم المصلي موازية لكتفه. حاذوا بين المناكب وسدوا الخلل، هذا هو كلام النبي صلى الله عليه وآله وسلم. ومن الأخطاء الشائعة أن المصلين لا ينتظرون الإمام حتى ينتقل إلى الركن التالي ثم يتحركون، لا، بل إنهم يتحركون معه، مع أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم إذا سجد كان الصحابة لا ينحني ظهر الواحد منهم حتى يستقر النبي صلى الله عليه وآله وسلم على الأرض ساجدا، ثم بعد ذلك يسجدون. فعلى المصلين أن ينتظروا الإمام، فإذا استقر تحركوا بعده. أسأل الله يثيبكم ويأجركم على كل خطوة مشيتوها إلى بيته الكريم. أسأل الله أن يعيننا على طاعته. ملاحظة مهمة: اعلم أن صلاة الجماعة لابد تكون في المسجد. صلاة الجماعة في المنزل أو الديوان لا تغني عن المسجد شيئا، بل يجب أن يذهب المصلون إلى المساجد، وإلا فلماذا بنيت هذه المساجد أصلا إذا كان كل واحد سيصلي جماعة في بيته؟ وإذا ذهبت للمسجد فاحرص على المسجد الذي إمامه يصلي صلاة هي أقرب إلى صلاة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ولا يكون هذا الإمام سريع بالصلاة أو شيء مثل هذا. أخي الكريم، اجعل لك من المسجد أوفر الحظ والنصيب ليهون عليك سؤال يوم القيامة. سأختم بهذه القصة. سمع عامر بن عبد الله المؤذن، وقد كان عامر يحتضر ومنزله قريب من المسجد، فقال: خذوا بيدي، يعني اذهبوا بي إلى المسجد. فقيل له: إنك مريض. قال: أسمع داعي الله حي على الصلاة حي على الفلاح ولا أجيبه، خذوا بيدي. فأخذوا بيده فدخلوا في صلاة المغرب، فركع ركعة مع الإمام ثم توفاه الله عز وجل. سبحان الله.